السلام عليكم. هذا message للرئيس تاعنا السي تبون. ماذا بيا خوتي تسمعوا ال message وتسمعوا تشوفوا la vidéo وتبارطاجوا le maximum حتى يوصل اخر نطاق كاع، يوصل وين ما يوصل كاع. ماذا بيا تبارطاجوا ويوصل وين ما يوصل. هذا ال message spécialement le président de la République algérienne monsieur تبون. قلت لنا سي تبون، قلت لنا بلي جزائر جديده، جزائر جديده. سي تبون، هدرتونا على العدل، هدرتونا على بزاف صوالح، بصح حنايا ما شفنا والو. الشعب ما شاف والو، الشعب مازال ما شاف والو. الشعب راه يشوف غير الجزائر رايحه للهاويه. هذا مكان بلاد اللي ما فيهاش droit وما فيهاش عدل وما فيهاش، هذه مشي بلاد. ربي ينصر دولة كافرة ولو كان ظالمة، l'essentiel تكون عادلة. هنا حنا ما شفنا والو سي تبون، حنا ما راه يجينا رقاد، ما راه يجينا والو. حنا ما راه يجينا رقاد، ما راه يجينا والو. ها راه دروك راهي 3 تاع الصباح، انسان ينوض يتسحر، انسان ما راهش يرقد كاع. الناس ما راهش ترقد، الناس راها تبكي على ولادها، الناس راهي تبكي على خوتها، الناس راها تبكي على بزاف صوالح. علاه؟ سبابه العداله تاعنا. وين راه سي زغماتي اللي كان يقول منجل؟ وين راه سي زغماتي؟ وين راه سي زغماتي؟ لا مخلي خوتنا يرشيو في الحبس على حاجه ما داروهاش. وين راه سي زغماتي؟ نهضر على خويا ونهضر على الف كاع الجزائريين اللي راهم مظلومين وراهم في الحباس. وين راهم؟ وين راه العدل اللي رانا نشوفوا فيه؟ ما شفنا والو jusqu'à maintenant، ما شفنا والو. وين راه العدل راكم تهضروا عليه؟ وماذا بكم خوتي partagez le maximum حتى توصل le président de la République algérienne monsieur تبون اللي راه يقول جزائر جديده. وين راها الجزائر جديده؟ وين راها الجزائر جديده اللي ما عاودتوش حييتوا الدوسيات اللي راحوا فيها الاف الجزائريين؟ انا خويا مظلوم، بنقرار مصور، شرطي راه في 10 سنين حبس على حاجه ما دارهاش، على حاجه ما دارهاش. toujours نقول نقارعوا ربي ونشكر ربي ونشكر ربي، c'est vrai، بصح ça y est ضرينا ضرينا، ما يجينا رقاد، ما يجينا والو. سي تبون، وين راهي الجزائر جديدة؟ جزائر جديدة تخلي المظلوم في الحبس. وانا راني نهضر امام 43 مليون جزائري كاع، راني نهضر قدام tout le monde. خويا بريء براء صفاوة السماء، سماء في نهار مشمس. خويا بريء براءة صفاوة الماء العذب، بريء وقاعد في 10 سنين حبس، مظلوم pour rien بسبة شوارع. قالوا بالله عليه، علاش متهمينه باللي قتل مرته؟ متهمينه باللي قتل مرته. ورونا هذا الشيء، ورونا باللي قتل مرته، sûr عندنا les preuves، عندنا كل شيء. بلعتوا عليه وظلمتوه parce que ما عندهاش كتاف. شوفها في روحك سي تبون، اللي ولدك تاني كانوا متهمينه ولا ما على باليش انايا في بزاف صوالح وخرج من الحبس. علاش ولادكم عليهم، ولادكم منزولين وحنا ولادنا ما عليهم والو؟ علاش سي تبون؟ علاش سي تبون؟ وين راه سي زغماتي اللي راه ينطق بالعداله وراه يبين وراه يبين وراه يبين؟ وين راه سي زغماتي هذا؟ وين راه سي زغماتي؟ عاود حل الدوسيات، عاود حل كاع الدوسيات. الا باغي تخدم ربي وراك باغي تخدم البلاد، عاود حل كاع الدوسيات وعاود حقق في كاع الصوالح. C'était tout c'était corrompu، tout c'était corrompu كاع. la corruption في كل شيء، بداها من حيت تنزل للبلاد، تدخل لل port وهي رايحه حتى اللي تعاود تخرج من ال port. Toute la corruption كاع، corruption في كل شيء. تبغي تشري تخرج كاع زياده، corruption كل شيء. وراك سي تبون؟ وراك سي زغماتي؟ هذا message ليكم. Même انا غدوه يقضبوني ولا يديروا لي، mais je m'en fous، parce que علاه نضرينا وبلغ السيل الزبا. مسيو تبون، مسيو زغماتي، انا راني نهضر لكم كصفتي اخ، ماشي اخ parce que علاش خويا دار وراني نضرب عليه. انا راني نهضر لكم بصفه اخ. خويا ما دارش، خويا ما دارش وما قتلش، وحصلتي فيه. انسان جاي لدنيته في عمره 37، متزوج 3 mois، تحكموا عليه بالحبس المؤبد. علاش؟ ضيعوا له في حياته. رانا pour moi, ce que je vois, راني نشوف باللي الجزائر راهي رايحه تحاسب الناس اللي ما داروش، راهي رايحه تضيع الشبيبه، راهي رايحه تضيع الشبيبه. انسان ما دار حبسه، الا دار كتله، ما تخليش في الحبس، ما تخليش في الحبس. ما عندنا ما نديرو به حنا، كيما هكا تربينا وحنا هكا نشهدوا على رواحنا. لا ما لا دار كتله، بصح شوالي من يكون كاين les preuves وعندنا الوثائق وعندنا كاع les documents، عندنا كاع les documents ونروحوا معاكم وين ما بغيتو كاع. بصح شوالا اللي نطيحوا في قاضي نزيه اللي يشوف الامر برويه، اللي يشوف الامر برويه ويخاف من ربي سبحانه، مشي يخاف من واحد يعيط له ولا واحد يحكم عليه ولا لا، يخاف من ربي سبحانه. خويا من 2011 تال دروك في الحبس على حاجه ما دارهاش. وين راه العدل اللي تهضر عليه سي تبون؟ وراه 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 البلاد الجزائر الجديده ديالك تهضر عليها؟ وين راه nouveau pays dont vous parlez؟ وين راه؟ وين راه؟ قولوا لي، قولوا لي وين راه هذا الجزائر الجديده؟ وين راهي الجزائر الجديده؟ انا نشوف فيها باللي اللي عنده يعيش واللي ما عندهش ما يعيش، اللي عنده يكتاف يقتل ويخرج، واللي ما عندهش الكتاف ما يديرش حاجه يقعد في الحبس ما يخرج. هذه هي الجزائر الجديده. Je regrette infiniment. ما عاد هذه الجزائر الا كيما هكا. ان شاء الله يا ربي يرفد كتابه بيها بماتنا بخواتنا، يبلع كتابه ويديها وكاع و ça y est, c'est bon، كاع خلصوا. اللي دار يخلص واللي ما دارش يخلص وهي رايحه. خوتي، الله يفتح عليكم، انا مانيش باغي نشوف الناس لما يشوفوا فيا، مانيش باغي نشوفهم ومانيش باغي يقولوا لي الله رانا معاك رانا معاك. انا اللي باغيكم تبارطاجوا le maximum في كاع تشوف في ورقه، في حجره، في كل شيء. بارطاجوا إعادة النظر في قضية الشرطي المظلوم مسيو بنقرار مصور، ونقولها haut et fort، monsieur بنقرار مصور، parce que علاه ما دار والو، parce que علاه ما دار والو مظلوم. نرقدوا بدمعتنا، نوضوا بدمعتنا، بكل شيء. امه تبكي عليه، خوتها يبكوا عليه. وين راكم رايحين بدي البلاد؟ وين راكم رايحين بدي البلاد وين المظلوم يموت بين الحيطان؟ وين راهي هذه؟ وين راهي هذه البلاد؟ وين راه ال changement؟ وين راه ال changement؟ هربتوا ولادنا، ولادنا ولا يحرقوا ولا يبيعوا الغبره ولا يسنيفوا ولا يديروا كل شيء بسبب هذه الجزائر الجديده اللي راكم تهضروا عليها. انا je vois pas بلي كاين جزائر جديده. انا نشوف بلي جزائر تديك التهلوكه. حاشا البلاد وحاشا الشهداء اللي ضحاو عليها، بصح ضحاو عليها باش ولادها يعيشوا كرماء اعزاء بين البلدان. ما ضحاوش عليها باش الغني ياكل الفقير واللي عنده يعيش واللي ما عندهش ما يعيش. انا ما نشوفش، انا je vois pas، ما نشوفش كيما انايا. ما الله يفتح عليكم خوتي، الله يفتح عليكم، بارطاجوا le maximum، parce que علاه ça y est، ça y est، دروك جهلنا، دروك رانا نتجاهلوا، رانا غادي ندخلوا في الجهل، دروك غادي ندخلوا في الجهل. سيد زغماتي، سيد زغماتي، هذا message ليك و le président de la République monsieur تبون. رانا نشوفوا فيك راك بديت كيما نقولوا تنقي حبه بحبه، بصح كاين شي ناس راكم ناسينهم. كاين واحد المقوله تقول لك: يا ما في الحبس من مظالم. كاع لهم في الحبس كاع داروا، كاع لهم في الحبس كاع كتلوا، كاع لهم في الحبس كاع كماو. نعرفوا بلادنا كي تمشى، نعرفوا بلادنا بلا ما نهضروا. خلوا البير بغطاه، خلوا البير بغطاه، يسالها لك يدخلك normal عادي، ويخلي امها تبكي وخوه يبكي ودارهم يبكي وجدوده يبكوا كاع. بلادنا ونعرفوها وتحيا بلادنا toujours. بصح شوالي العدل اللي راه فيها لازم يتبدل كاع. الا راك باغي تخدم سي تبون، ابدا بالعدل. الا راك باغي ربي ينصرك كيما راك تخدم، وان شاء الله ربي يعاونك في خدمتك انت وسي زغماتي، كيما رانا نشوفوا رانا في ديار الغربه ورانا متبعينكم علامه كاع. بصح الا راكم باغيين البلاد تسقم، بداو بالعدل، بداو بالعدل هو الاول، و t'inquiète pas، الشعب يسقم روحه والبلاد تسقم روحها والجيش يسقم روحه وكاع. بدا بالعدل، واللي دار يخلص واللي ما دارش طلقوه لوالديه، طلقوه لوالديه، parce que علاه الحبس ما عنده ما يدير به. بلدان كفار، بلدان كفار يدخلوا الانسان الحبس بصح jamais يبلعوا ال dossier تاعه، parce que علاش؟ الا شكوا فيه يقعدوا يضربوا عليه حتى اللي يخرج ويبان حقه. بصح حنا في بلاد مسلمه، غدوه غير نساو ما على باليش حاجه، وهي دخلها، يا السلام عليكم، خلوهم دارهم يبكوا عليه، ما على بالناش به. علاش هذا الظلم؟ وراكم باين ربي ينصركم؟ Jamais de la vie، ما ينصركمش كاع. ربي قايلها، ربي يقول لك ربي ينصر دولة كافرة لأنها عادلة. هذه هي الحياة اللي قالها ربي سبحانه. إذا راكم باين تجوب من حاجة شق ربي سبحانه، هذيك حاجة واحدة أخرى. هذا message لكاع الناس راهم يبكوا على خوتهم اللي ما داروا والو، على بواتهم اللي داروا والو، على بخواتاتهم اللي ما داروا والو. Partagez le maximum باش يوصل وين ما يوصل، تا يوصل في اذان بربي سبحانه في هذا الشهر الفضيل، ورانا صايمين 16 يوم، ان شاء الله بربي يوصل الاذان السي تبون. ومانيش نهضر غير على خويا مظلوم، راني نهضر على كل جزائري مظلوم، مظلوم bien sûr، راني نهضر، je dis bien مظلوم. وان شاء الله يطلق السراح كل مظلوم وكل مغبون، وربي يفرج كربة اي واحد في الحبس ان شاء الله بربي ما دار والو. هذه اللي نقولها، و partagez le maximum خوتي، ونقولها ونعاودها، السيد بنقرار مصور مظلوم، وربي من فوق سبع سماوات شاهد على هذا الشيء. ما حسينا لا غدوه نصبحو ولا ما نصبحوش، وما راني متقبل انا كأخ ندي ذنوبها معايا الا انا راني كاذب ولا انا راني نبلعط في الناس. De toute façon اللي داير حاجه ما يقعد 9 سنين وهو يبلعط ويدير في ال live ويدير في الصوالح وكاع. هادي ديرها في بالك سي تبون وسي زغماتي، اللي خوه داير وكاتل كيما راهم دايرين ما يقعد 9 سنين وهو يبلعط. Parce que علاش؟ وين تروح يا قاتل روح وما عندك ما تدرك، parce que امام يوم القيامه كاع نوقفوا كاع نسالوا. درت خاف من العذاب اللي كاين الفوق، وما هذا العذاب تاع الارض الدنيا c'est rien. والسلام عليكم خوتي، و partagez le maximum s'il vous plaît الا بغيتو خوتي، الله يحفظكم. السلام عليكم.